إلي صعب. أهلين مسيو إلي. أهلا فيك. شو الموضة يعني؟ أنت بتعمل إيه؟ ما بعرف إذا رح تضحك علي إذا بقول لك إنه بحس إنه بعدني بأول الطريق. بكل حياتي ما شفت المرأة إلا بطريقة إذا بدك مبهرة. التعامل مع الستات سهل يعني؟ المرأة العربية هي من أشيك السيدات، عندها أكبر قوة شرائية. كلمنا عن علاقتك بفيروز. ما بتشبه حدا. Big Time Podcast، الليلة 1:00 بعد منتصف الليل بتوقيت السعودية على MBC 1 وشاهد. رمضان يجمعنا.